اخوان، شوفوا معايا هاد السيد هذا دار داك ال chariot للموتور ديالو. الصراحة داك ال chariot اللي دار ناضي. شوف ما شاء الله، ها انت متحف عليه بالخشب بالحديد داك الشيء، يا سلام. شوف حتى داير له حتى دوك البيكيات باش ما يبقاش يتحرك الا كان شي ثقل. شوف ما شاء الله، ها انت هو طلع له ديك اللعيبات على حسب اللي بغى يجلس تما، ولا ها هو يحل البويبه ديالو. شوف كي جاي، يا سلام، والله الا ناضي داك الشيء عنده تكتاك. ها انت شوف، الا بغيتي تخرج له هادوك اللعيبات هادوك على حساب الاخر، الا كنتي غدير فيه شي بيع وشرا غادي دير له تما ال bâche تبقى تخرجهم. والله الا واعر. ها السقف ديالو تيعلى في السما، الا عندك شي تقال ولا شي رحيل ولا شي حاجة يمكن لك تهزو حتى الفوق او تعاود تهبطو كي بغيتي. هذا يصلاح للبيع والشرا، الصراحة خدام 100% للبيع والشرا. شوف كي داير داكشي ناضي ما شاء الله. ها انت هاد الطبيله ديالو على برا، ها انت طبيله البيبات برا كتحل، ها داكشي ديال لهيه. والله الا برافو عليه الصراحة، عطاه الكانه النيت. وشوف ما شاء الله كيطلع، ها انت يمكن لك تمشي به عادي، كتمشي بالموتور ديالك عادي. شوف ها انت تيعواج كيبغى، وديك داك ال chariot ما كيعواجش كاع في خطره. شوف ما شاء الله، شوف واش هذا دابا ما تقدرش تقاد بحال هذا. شاش اللي عنده به الغرض، والله الا ناضي يمكن لك تقادو، خدام ليك 100%. شوف ما شاء الله كي داير ومتحاف داكشي، يا سلام. شاش داكشي، يا سلام، والله الا ناضي. شاش اخوان، ما تنساوش المتابعة وشي j'aime وشي commentaire. تهلاو.